يا صباح الفل، يا صباح الخير عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وفي صحة وسعادة. يا صباح الخير عليكم حبايب قلبي في كل مكان. يا رب اشوفكم كده اسعد الناس يا رب. صلوا على النبي. تعالوا بقى نبدأ بسم الله وصلى على رسول الله ونشوف هنعمل النهارده شوية قرص كده حلوين لفطار الصبح. زي ما انتم شايفين يا حبايبي، انا كده جبت الدقيق ونخلته بالمنخل كده زي ما انتم شايفين. لازم ننخله طبعا، لازم ننخله. انا معايا 2 كيلو دقيق، جبتهم كده وجبت المنخل بتاعنا اللي هو بتاع زمان الحلو الجميل ده، ونخلت الدقيق. وهنشوف بقى هنعمل ايه بقية الخطوات بتاعتنا. طبعا معانا خميرة، كان عندي حوالي يعني معلقة صغيرة كده في الباكو ده، جبته. وجبت كمان واحد عليه يعني مع الباكو مقفول يعني. وشوية كان عندي في ظرف تاني، حطيتهم مع بعض يعني باكو ونص اللي هو الخميرة، وبيكنج باودر ولبن باودر وسكر. كوباية سكر كده، والسوق كوباية إلا ربع سكر كده، ولبن بودر حوالي برضو نص كوباية لبن بودر، وبيكنج باودر وخميرة يعني كل المقادير. وهنحط السمسم بتاعنا، معايا سمسم برضو هنحطه. وكمان ما ننساش بقى الملح، لازم عن الملح. بصوا دي كده شوية ملح كده، لازم عن الملح تحسن الخبز. أي مخبوزات بنعملها لازم نحط ملح. معايا كده 3 معالق سمسم متحمصين. وحطينا كل المواد الجافة على بعضها كده، الدقيق مع السمسم مع اللبن البودر مع البيكنج باودر والسكر والخميرة والملح. وهنحط كده معانا بصوا انا معايا هنا ازازة الزيت دي، الزيت الحلو يعني اللي هو مش يعني من زيت نظيف، عشان يبقى ريحة القرص بتاعتنا حلوة. بزيت، تحط بقى سمنة على زيت براحتك، تحط سمنة على زيت ماشي، تحط زيت بس ماشي، حط سمنة بس ماشي، بس انا حطيت زيت. انا حطيت حوالي كوبايه، بص كوبايتين زيت. و... وهنبدا بقى. وكان عندي بقى بصوا اللبن ده، انا كان عندي القطع يعني، كان عندي لبن قاطع. اللبن ده يعني كان كيلو لبن كده، جيت اغليه لقيته قطع مني. قلت خلاص سيبيه بقى الايه هنعمل به قرص. هنعجن بقى، نبدا نعجن نلف الدقيق بتاعنا كده. وطبعا لو عوزنا بقى يعني نشرب كوباية مية ولا حاجة، برضو أنا جنبي هنا مية. بس أهم حاجة نلف الأول الدقيق واللبن اللي احنا حطيناه، بحط شوية بشوية من اللبن. وهنكمل بقى بقية العجين بتاعنا بقى. هنشوف هنعمل ايه مع بعض. خلاص العجين بتاعتنا لفيناها زي الفل كده زي ما انتم شايفين. عندك بقى اللبن البودر كمان بخليها زي العسل، لبن بودرة. ما عندكيش مش لازم. ولو هتعمليها بلبن بس، لبن حليب بس ماشي، لبن رايب، لبن قطع منك ماشي. انا لقيت الحله يعني اللي كنت بعجن فيها عشان اعرف، كنت بنخل فيها الدقيق عشان اعرف انخل فيها. فانا جيت اعجن فيها فلقيتها هتبقى كبيره، فانا جبت الطبق ده هنعجن فيه القرص بتاعتنا. بصوا عسل، عسل كده العجينه. خلاص بقت زي الفل معانا كده، ناعمه معانا وزي الفل كده وملساء كده وحلوة. خلاص هنبدأ نغطيها. وإيدك طالما طلعت من العجينة نظيفة، يبقى العجينة بتاعتك فل الفل كده. شوفوا إيدي طالعة أكنها مغسولة، مفيش فيها أي حاجة تلزق عليها. هنسيب بقى العجين حطنا عليها كيس، وكمان حاجة نضيفة عندك يعني. وهنسيبها بقى تتخمر. بصوا أنا بعجن هنا في البرندة على شوية بره كده، وهسيبه بقى يتخمر كده. انا خدته جوه طبعا عشان يتخمر، مسبتوش بره. بس طلعت تاني هنا عشان نشوف العجينة بتاعتنا. جبت وطلعت تاني في البرندة. هنبدأ بقى نقطعه، خمرة العجينة وزي الفل اهو. هبدأ بقى نقطعه كده ايه، قطع صغيرة، كور صغيرة كده يعني قد الليمونة الكبيرة يعني. بصوا انا كده خلصت تقطيع القرن. بقى تعمليها بقى عندك، تحطيها بقى في كيس وتحطها في الفريزر. تسحبي منها في العشاء، جنب كوباية شاي بلبن، جنب كوباية شاي في الفطار. طبعا ما بنستغناش عن البيت يكون فيه قرصة، حاجة طرية عاملاها كده في بيتك حلوة. طبعا القرصة بتروحي تشتريها القرصة ب5 جنيه ومفيش يعني. بصوا بدأت بقى هنا، جبت الصينية هنا وحطيت عليها بقى، كان عندي ملاية يعني
كده شقتها كده نصين، وببدأ ايه احط عليها الايه اللي انا ببططه، احطه عليها على فردتها على الصينيه، وهبدأ بقى ايه نرص كده عليها. بصوا لعند ما خلصنا خلاص الكميه بتاعتنا هنخلصها، وهنسيبه بقى كمان يتخمر كمان مرة تاني بعد ما بططناه، يعني هنسيبه يتخمر كمان ربع ساعة، وهناخده بقى على الفرن. بصوا انا الله سويته، الله، رزق أنا بقى بصوا يا الجميلة حبايبي انا وهي ما جميلة. بطلش اطول بصوا عليكم في بقى الفيديوهات. انا حاجة كده بقى ما سويته بقى حصلتش. مسخنه الفرن. فرن والله والله عاملاه في الفرن بقش يا بنات، عاملاه في الفرن البلدي، في الفرن ابو قش، اقسم بالله عاملاه في الفرن ابو قش. بصوا زي الفل، فل فل كده وطرية وجميلة. ودي القرص بتاعتنا وعلى عملناها، القرص اسحبي ما منها بقى خدتش بتاعة 10 دقايق، الفريزر، زي اسحبي ما انتم منها شايفين كده في جميلة، العشاء، في جنب الفطار كوباية شاي هتنفعك جنب وتبقى حاجة. زي العسل للولاد ودي اللي انتم برضو، شايفينها يا حبايب وكمان قلبي. جاي بصوا المدارس ما دايما اقدرش اقول اعمل لكم لهم على جمالها الكيكات دي. ولا ريحتها. تحطها بقى، تحفة. تحطها بقى فيها تفتحها كده، وتحط الجبنة بقى فيها أو أي حاجات عندك، وتحطها في اللانش بوكس للولاد، اهي. جميلة جدا. ولو وصلت عندك يا حبايبي بقى ما ما تنسوناش بقى تنسونيش في في اللايك اللايك والاشتراك في والاشتراك. القناة، وتعالوا وتعليقاتكم حلو كده الجميلة منكم يا ده حبايب ما قلبي، يحرمش ما منكم يحرمش منكم أبدا ابدا أبدا. وده كان ابدا. الفيديو بتاعنا يا حبايب قلبي، وقولوا لي إيه رأيكم في القرص السريعة الجميلة دي، وعاملاها كمان في الفرن البلدي. عسل عسل عسل. وريني بقى كده تعليقاتكم ولايكاتكم يا حبايب قلبي، وما تحرمش